تفضل سيدي اقعد. شكرا. باهي، كان تعرفني على سيادتك؟ شكون سيادتك؟ أنا الطبيب. لا نقصد مثلا علاه جيت؟ من البيرو جيت على ساقية واحدة واحدة. لا نقصد علاه جيت، عندك حاجة مقلقتك؟ لا بالعكس، الحاجة ما هيش مقلقتني حتى طرف. ça va أنا وياها كيما الزيت فوق الماء. أنت على لماذا أتيت إلى الطبيب النفساني؟ أنا لم آتي إلى الطبيب النفساني، أنا أتيت للسيد سليمان الأبيض. يا ولدي اش عندك؟ فلوس؟ لا باش تحس. نحس بقلبي. يا ربي يا ربي، علاش بعثت لي حالك من هكا على الصباح يا رب؟ لا انا بعثني طبيب الاعصاب. Très très bien. بعثش معاك جواب لي انا. جواب علاش؟ بيني بوساجي انا خرار مرارة. به قال لك شي حاجة باش توصلها لي. صار انتم تعرفوا بعضكم من قبل؟ يا ولدي يا سي. بشكون حاجتك انت؟ بيا ولدي والا بيا سي؟ انت كي مشيت لطبيب الاعصاب اش طلع عندك؟ طلعوا لي شيبات على جناب، اما الحمد لله لعجت عليهم، قرعت وتوا حاسس روحي ça va. انت في الاصل علاش مشيت تشوف في طبيب الاعصاب؟ انا ما مشيتش تشوف في طبيب الاعصاب بركة دكتور، انا مشيت شفته وعديت عنده. الواش؟ سارة انت تحب تعرف الواش؟ انا مشيت نشوف في طبيب الاعصاب من اصله. اي على خاطر هو ما ينجمش يجي يعدي عليا في الدار. يا اخي انا مشيت له البيرو طبيب الاعصاب.